وحده من الكريمات الاكثر استعمالا بالحلويات الفرنسيه، الكريم باتيسير او بيستري كريم، تارت، اكلير وميلفوي، وحتى بنحطها بقلب الدونات. خلينا نشوف كيف. طنجره بنحطها على النار، بندور تحتها 375 مليلتر من الحليب، نرجع 5 ملي من الفانيليا، بنخلط على مهلنا. الحليب بدنا نوصله على درجة الغليان بس بلا ما نحرقه، بنضل حده بس هال10 دقايق. وهلا من بعد ما يكون غلي الحليب بنسكر تحته وبنتركه لحتى يعمل انفيوجن مع الفانيلا لمدة ربع ساعة. 4 بيضات، بدنا نجرب نفصل الصفار عن البياض لأنه عايزين 4 من صفار البيض لهي الوصفة. ومنزيد 95 جرام من سكر البودرة على صفار البيض. بنبلش نخلط، وأول ما يخلط هيدا السكر مع صفار البيض بهيدا الشكل بنزيد عليه 40 جرام من نشا الذرة. هلا المرحلة الثانية هي انه ندمج حليب السائل بالخلطة تبع البيض والنشا والسكر. بس اول شيء رح نحط الحليب اول ثلث منه بقلب هيدا المزيج، ونتاكد انه الحليب شوي برد كرمال لحتى ما يحولنا البيض لاومليت. فاول شيء بنزيد ثلث الكمية من الحليب بهيدا الشكل، بنرد الطنجرة نخلط بسرعة، بنتاكد انه الحليب مزج مع مزيج البيض والنشا والسكر. نرجع بنرد هيدا المزيج كله على قلب الطنجرة مع الحليب، بندور تحتها، بنبلش خلط. وهلا بدكم تشوفوا مع الحرارة كيف بده يبلش هيدا المزيج يشد معنا لحتى نحصل على الكريم باتيسير اللي نحن بنعرفه. وهلا بتشوفوا كيف بلشت تشد لحالها هالكريم باتيسير الرائعة. بنشيلها عن النار، نخلط، نرجع بنردها شوي كمان، بنكمل خلط كمان، نشيل على النار. وبس شوفوا هالتكتشر الرائعة من وراء هالتكتشر تعرفوا انه عم نشتغل شغل صح. ومن بعد ما نكون اكدنا انه هيدا التكتشر هي اللي بدنا اياه وصلنا له، بنخليها على جنب شوي لحتى تبرد. وهلا من بعد ما تكون بردت هالكريم المميز اللي عملناها، بدنا نزيد لها مكون يلي هي تعتبر السر لنجاح هيدي الوصفه. بنزيد 60 جرام من جبنه الماسكربون الطليانيه، بنخلط، وهيك بنكون خلصنا من اهيل الكريمات بس من الاكثر استعمال بالمطبخ، كريم باتيسير. بنحطها على صينيه مغلفه بورق النايلون، بننزلهم بهيدا الشكل، وبنرجع بنغطيها كمان بورق النايلون بهيدا الشكل كرمال ما تكون جلدة من فوق. من بعد ما غلفناها صار فينا نحطها بالبراد لمدة 2 أو 3، وما قلنا غير نفكر شو الوصفة الثانية اللي بدنا نعملها لحتى نحط فيها هالكريمة المميزة.